ال Bullfrog واحد من ال SMGs المنتشرة في Warzone، وهو عبارة عن ال Bizon الكذابه تبع Cold War. شوف اللقطات. ما تنسوا like و follow tag، واكبس على كبسة ال share بعدين الثلاث نقط. التعديلات هي GRU Suppressor، 7.4 Task Force، No Stock، GRU الياس كراب، Spetsnaz Grip، وهذا هو ترتيبه بين ال SMGs. وعشان هيك.